ياسمين اللي حلو مستشاره في التوجيه الجامعي بالنسبه للشباب والطلبه اللي بغاو يخرجوا خارج ارض الوطن. لاله ياسمين مرحبا بك مره اخرى. الله يبارك فيك. بزاف ديال التساؤلات عند الطلبه ديالنا سورتو هذا العام جاو الامتحانات في رمضان، كاينين دي باشوليي اللي حتى هما كيوجدوا باغيين يعرفوا فين غادي يمشيو يقراو، كاين اللي باغيين يقراو داخل ارض الوطن وكاينين اللي يفكروا انهم يمشيو يديفلوبيو المعارف ديالهم ولي كونيسونس ديالهم خارج ارض الوطن. داكشي علاش اليوم انت حاضره معنا غادي نبغيو اولا نتعرفوا على شنو هو الدور ديالكم انتم، كيفاش كتعاونوا هاد لي زيتوديون اليوم وشنو هي لا فالور اجوتي اللي كتعطيوهم. الوغ حنا تنعاونوا التلاميذ اللي كاينين في الباك ولا لا ليسانس او الماستر اللي تيبغيو يقراو في الخارج، تنديروا لهم تنصحوهم على اين فورماسيون يمكن لهم يختاروا اللي هتولمهم الكثر. بحال دابا كاينين دي بارون اللي تيبغيو لي زيلاف يديروا انجينيوري و ليلاف الي بلوس ارتستيك، دونك حنا اون ايساي دو تروفي une solution ما بين لي بارون و ليلاف باش كل واحد يكون مرتاح وان شاء الله التلميذ ينجح في دراسته في ليترونجي. وثانيا حنا عندنا بارتناريا مع 80 مدارس في العالم و دونك تنسجلوا هاد التلاميذ في المدارس وتنعاونوهم يمشيو لو كونساي فيزا و tout le processus باش يمشيو يقراو و ان سويفي بيرسوناليزي تمني تيكونوا تما. تنعاونوهم بيناتهم. بحال دابا الا عندنا 1000 تلاميذ اللي هيمشيو بحال دابا في باريس، نديرهم ان كونتاكت باش ملي يوصلوا تما ما يكونوش بوحدهم ويتعاونوا بيناتهم اكسيتيرا. جميل جدا. التواصل مستمر اكيد. بالنسبه للناس اللي ما كيكونش عندهم مونسيون كيبغيو يخوضوا تجربه ديال هذه المدارس الخاصه، واش تقدر تكون عندهم فرصه؟ معلوم حيت المدارس بريفي اون جينيرال من غير لي غراند ايكول دو كوميرس بيان سور ولا لي غراند ايكول دانجينيوري تيمشيو دون لو برينسيپ كو داكشي اللي قراو بحال دابا في الباك ماشي داكشي اللي هيقراو في السوبيريور. دونك هما فاهمين وما تيشوفوش فورسيمون كو لي نوت، تيشوفوا واش التلميذ الي سيريو، واش التلميذ الي موتيفي باش يمشي يقرا. دونك سي با فورسيمون لي ريزولتا كي كونت. نعم، وهذا هو المهم. وحنا اليوم الهدف ديالنا هو اننا نرشدوا هاد الشباب وهاد الطلبه، حيت كيف ما كتعرفي بيان سور انت لو دومين ديالك الشباب فاش كيشدوا البكالوريا ديالهم كيكون مازال ما عرفش راسو فين باغي يمشي بالضبط، كيدوزوا الامتحانات في المغرب، ما كاين اللي ما كيتقبل حتى شي حاجه، ولكن هو مصر انه يمشي يدير واحد المدرسه باغ اكزومبل ديال الكوميرس ولا الانجينيوري ولا يدير واحد التخصص من التخصصات اللي كيحلم بهم اي شاب بطبيعه الحال. غير اليوم نتوما وكنعرف انكم كتقترحوا الخدمات ديالكم بالمجان على الطلبه، وهذه مساله تحسب لكم. غير اللي غادي نسولك اليوم شنو هما الحويجات اللي خصو يعرف واحد الطالب قبل ما يختار المدرسه اللي غادي يمشي لها؟ قبل ما الطالب يختار المدرسه ديالو خصو اولا يشوف واش المدرسه معروفه باغ ليتا. دونك الا ما معترف بها من طرف الدوله اللي غادي يمشي الا ما معترفاش الدوله ديالنا ولا ديال فرنسا ولا المهم تكون عندها مصداقيه من طرف الدوله. فوالا الا بعدا تكون معروفه. الا ما معروفاش زعما بحال الا يمشي يقرا على والو اولا. ثانيا خصو يشوف واش المدرسه من بعد هذا الدبلوم واش هيلقى بسهوله الخدمه تما او هنا في المغرب. ثالثا خصو يكون عنده ان نيفو بحال دابا د الفرنساويه الا بغى يمشي لفرنسا، دا نيفو كي سابيل تي سي اف بي 2 اولا دلف بي 2 مينيموم باش يمشي يقرا بسهوله. ياسمين كنعرفوا ان اليوم مجموعه من الطلبه والشباب اللي كيكونوا باغ اكزومبل في الباك كيكون ديجا قلب او بحث على المدرسه اللي غادي يمشي يقرا فيها. مثلا سي فري كيدوزوا بزاف ديال لي كونكور الشباب ما عارفينش فين غادي يمشيو، مازال تالف ما عرف شنو هو التخصص اللي باغي يدير. اليوم علاش نستعنوا بمجموعه من الموجهين المختصين في هذا المجال حسن ما نمشيو نبقاو تايهين في انترنت؟ يوميا كلشي تيمشي يقلب في انترنت، حنا تنقلبوا هذا الشيء عادي يوميا. ولكن ليكسبيريونس اللي عندنا حتعاونهم بزاف، حيت لو بارتناريا اللي عندنا مع المدارس هو مهم بزاف، حيت عندنا لو كونتاكت مع المدرسه مع ليتيديون ومعنا. دونك ديما بوندون لو بروسيسوس ديالهم ديتود ديما يمكن لهم يجيو يقترحوا او يطلبوا لنا مساعده.
ثانيا حنا تنديروا هذا الشيء غراتويتمون. حنا بغينا نعاونوا التلاميذ باش يمشيو يقراو وما نزيدوش عليهم دي فري ديجا كو ملي هيمشيو الوالدين ديالهم هاي تيطلب بزاف د المصاريف. دونك حنا بغينا نعاونوهم. ثانيا ثالثا حنا تنعاونوا ماشي غير التلاميذ اللي في المغرب، تنعاونوا تلاميذ في افريقيا جاء مجموعه وفي اوروبا امريكا حيت لاجونس هي ديجيتاليزي. نعم، اذا العالم الرقمي حاضر نتوما في لو ديجيتال في انترنت، يعني الناس يمكن اليوم تواصل معكم ماشي ضروري انكم تحضروا وتلاقاو غير باغ انترنت. وكنظن اليوم انترنت هادو هما الايجابيات ديالها. دائما كنتكلموا على بزاف ديال السلبيات في انترنت، ولكن كاين بين الايجابيات انا نقلبوا على المدرسه نعرفوا واش المدرسه افيكتيفمون زين نبحثوا على هذه المدرسه واش اكريديتي كيف ما قالت لك، واش معترف بها من طرف الدوله لا اللي غادي نمشيو لها ولا معترف بها من طرف المغرب. هذا الشاب هذا راه ماشي غادي يمشي غيبقى يخدم تما، وي اللي غادي يخدم راه غيخدم، ولكن كاين اللي غادي يرجع هنا. راه صعيب انك تمشي وتخسر بزاف ديال الفلوس وتقرا. باغ اكزومبل فرنسا، حنا نهضروا على فرنسا حيت كاين الاقبال بزاف، الطلبه كيمشيو لفرنسا. هذيك فرنسا علاش كاين الاقبال بزاف على فرنسا ماشي بلاد واحده اخرى؟ علاش اقبال بزاف على فرنسا؟ حيت اولا يمكننا نقولوا بان لا دوزيام لونغ في المغرب ولا لا تروزيام لونغ هي الفرنساويه. كلشي تيعرف شويه يهضر بالفرنساويه، والمدارس تيديروا بزاف لاكسون على الفرنساويه. دابا كاين باك جديد اللي كي سابيل لو باك ان فرونسي في المدارس المغربيات، باك انترناسيونال. دونك فرنسا من ديما هي نيميرو 1 في المغرب، و لا بروميير ناسيوناليتي فرنسا اللي كاينه هما المغاربه. Environ 38 000 étudiants par an selon l'économiste vont pas en France étudier. دونك فرنسا نعم. انا غادي نحلوا واحد القوس باش نتكلموا على هذه المساله. بما انه كاين الاقبال ديال الفرنسيين من اجل الدراسه، كنت سائل واش ما كاينينش بلدان اخرى اللي كيقترحوا باغ اكزومبل خدمات دراسيه للشباب ديالنا واللي يقدروا يكونوا اقل تكلفه من فرنسا، وبيان سور لو ديبلوم ديالهم حتى هو معترف به من طرف الدول بيان سور. باش نعم علاش لا نفيدوا معنا حتى الناس نعطيوهم شنو الجديد اللي كاين، كيف فين يمكن لهم يمشيو يقراو باغ اكزومبل من غير فرنسا. الجديد هاد لي دو ديرنيير زاني هنقولوا هي لا شين. تيعطيو دي بورس لي ستوديون، يكونوا لي بورس بارسيال ولا كومبليت. لي بورس كومبليت ما تيخلصوا حتى حاجه من غير لو بيي دافيون، المدرسه مخلصه، الماكله مخلصه، كلشي مخلص. دونك يمكننا نقولوا بان لا شين هاد لي ديرنيير زاني بزاف ديال التلاميذ تيمشي بحال فرنسا فواغ احسن واقيلا. يمكن ماشي با فورسيمون حسن، ولكن شي حاجه جديده وبزاف تما د لا تكنولوجي كاينه. دونك جو كخوا كو لي زافونتاج كثار بزاف. كنتكلموا على الصين زينب، كنتكلموا عليه واحد من اكبر القوى اللي كاينه في العالم اليوم. الصين بدلات العالم كله كيف ما كنشوفوا. كل شيء ما كاينش شي بلاد ما كنكونسوميوش فيها شي حاجه ديال لاشين. دونك قوه عالميه كبيره. اليوم كاين انفتاح على هاد البلدان الاسيويه، دونك كيف فيه حتى حنا اون نيفو ديال اللغات ديالنا. وانا كنظن هذا ميساج لمجموعه من الطلبه اليوم اللي يلاه في الباك باغ اكزومبل ومازال عندكم الجهد اللي يقرا، مشيو قراو اللغات. وي سي فغي الفرونسي مزيان، لونجلي مزيان، علاش لا نقراو الصينيه اليوم بما انه كاين الافاق. سورتو كاين بزاف ديال الناس ما عندهمش امكانيات اليوم ولكن كيقراو مزيان وباغيين يمشيو يقراو برا وديفلوبيو راسهم مزيان. علاش لا نتوجهوا باغ اكزومبل الصينيه بما انهم عندهم دي بورس اللي كيعاونوا بهم هاد الناس. اكزاكتومون. دابا بزاف المدارس نوتامون لي زيكول بريفي مغربيات بداو تيديروا دي كور دو شينوا عندهم في المدرسه. نعم. جوستومون بور هاد لا نوفيل جينيراسيون. الافاق كاينه، علاش لا خصنا غير نقلبوا عليها وتكون عندنا هذاك الحب ديال المعرفه والحب ديال المعلومه، ولا نمشيو نقلبوا على موجهين، نمشيو نقلبوا على مدارس اللي تقدر تساعدنا، نمشيو نبحثوا على دي بورس. علاش لا ماشي كلشي عنده الامكانيات. نمشيو القرايه ولا العلم راه كاين بوغ تو الموند. خصنا غير نكونوا كنعرفوا نقلبوا الانترنت بطريقه ايجابيه اللي تقدر ترجع لينا بالفائده. نعم. وكما كنعرفوا ياسمينه بزاف ديال الناس اللي ولاو كيتوجهوا لاوكرانيا، واش الدراسه ديالها حتى هي افاق ديالها مزيانه؟ هي الافاق ديالها مزيانه، كو سو لا ميديسين ولا الدونتير ولا لانجينيوري، لي ديبلوم سون ريكوني في المغرب. دونك و لاكسي اسهل من فرنسا بحال دابا على لا ميديسين. دونك اوكرانيا حتى هي مزيانه بزاف.
نعم. احنا اليوم كيف ما كنعرفوا الهدف من الاستقبال ديالك معنا في البلاطو وانا نوجهوا احسن توجيه بيان سور الطلبه ديالنا اليوم. علاش نمشيو نختاروا باغ اكزومبل اننا نقراو خارج ارض الوطن؟ شنو اللي غادي يزيدنا؟ لافونتاج اللي كاين هو التلاميذ اللي تيرجعوا بدبلوم فرنساويه ولا من لونجلتير ولا من لاشين، المهم من الخارج، ملي تيرجعوا للمغرب تيلقاو الخدمه بسهوله. و لو سالير ديالهم حتى هو تيكون عالي على لي زيليف اللي يقراو هنا في المغرب. دونك tout ça c'est des avantages en plus de l'expérience ou la langue en plus اللي غتكون عندهم une langue جديده على اللي كاينه هنا في المغرب. نعم. دونك هذوما بين المسائل اللي كيخليو ان حتى لو ريكروتور من بعد انه كيطلب، ولكن كيف ما كنعرفوا خصهم يتقادوا في المستقبل. هذا الشيء عندنا حتى في المغرب، حتى هذا لو سيستيم ديالنا الدراسي والتعليمي الجامعي بجميع المستويات ديالو خصنا فريمون تكون نعاودوا النظر في بزاف ديال الحويجات باش الطلبه ديالنا يقراو وي، يلقاو فين يقراو وي، لاكسي للتعليم وي، ولكن خصهم يلقاو اوسي اولا ناهلوهم باش يلقاو خدمه اللي كتناسب مع لو بروفيل ديالهم. وهنا غادي نسولك انه اليوم كاينين دي ميتي كي ريكروت، الا بغينا نقولوا مجموعه من المهن اللي اليوم كاين عليها الاقبال اكثر، كاين التوجه ديال الشباب ليها اكثر باش يمكن لهم يقراوها ويرجعوا. اليوم انتم واش كتدخلوا حتى في هذا المجال؟ يعني كيجي عندك واحد طالب باغ اكزومبل باغي يقرا جو دي نيمبورت كوا، باغ اكزومبل باغي يقرا شي ماده اللي مثلا ما اولا شي واحد التخصص اللي ما بقاش مطلوب بزاف في سوق العمل، واش نتوما اليوم كتحاولوا انكم توجهوا وتقول ليه انت شوف هذه غتقراها راه كاين، ولكن انا كنصحك تقرا هذه احسن؟ تنصحوهم وتنعطيوهم toutes les possibilités, ولكن le choix reste à l'étudiant et aux parents aussi bien sûr. دابا وي كاينين لي ميتي في المغرب دابا كي ريكروت بوكو، بحال دابا tout ce qui est accès digital web, beaucoup de recrutement, tout ce qui est dans la finance, tout ce qui est dans le RH. ما نهضروش على لو دروا ولا لا ميديسين وداكشي، هذوك ديما كاين الخدمه تبارك الله. ولكن بوغ هاد لي ميتي اللي تتقرا ان ميتي ولا تتقرا با ان ميتي جو دير تتقرا مواد ولكن خصك دير به ان ميتي. نعم. دونك تيكونوا بزاف د لي ميتي على دبلوم واحد. يمكن لك بحال دابا دير دبلوم د لا فينانس وتكون اكسبير كونطابل ولا تكون اوديتور فينانسيي، كاين بليزيور بوسيبيليتي. دونك وي تنصحوهم ولكن تيبقى لو شوا ديالهم، القرار الاخير كيبقى للطالب بيان سور. وبالنسبه للطلبه اللي ما كتسمحش لهم الفرصه ولكن ما كيتقبلوش في المدارس الخاصه اللي خارج المغرب، كيفاش كتقدروا تقدموا ليهم توجيه يعني اللي يقدر يفيدهم ويقدروا يدرسوا داك الدراسه اللي كانوا يخرجوا يدرسوها برا المغرب بطريقه صحيحه؟ تنعاونوهم اولا هما لي زيلاف اون جينيرال تيدفعوا بعدا للمدارس بوبليك في الخارج. جينيرالمون كاينين اللي تيبغيو البريفي من الاول وكاينين اللي تيبغيو البوبليك عمومي. دونك ملي تيجيهم بحال دابا دي روفي في البوبليك تنعاونوهم يتقيدوا في البريفي ومن بعد يمشيو يقراو في الخارج. دونك كاين ديما دي بوسيبيليتي باش يمشيو، يعني حتى اللي ما كانش الامكانيه تقدروا توجهوهم توجيه صح في العمومي. كاين ديما لي بوسيبيليتي. نعم. هذا المهم بالنسبه لي انا انه اليوم الحمد لله ولاو عندنا طلبه اللي كيفكروا في المستقبل ديالهم، شباب اللي باغيين يغيروا من المستقبل ديالهم، باغيين يمشيو يقراو ويديفلوبيو لي كونيسونس ديالهم، وهادشي كله مزيان. غير خصنا كيف ما كنقولوا دائما توجهوا التوجيه الصحيح، حيت اغلبيه ديال الناس اليوم اللي ما فرحانينش في الخدمه ديالهم، وهذه كنظن احصائيات دارت مؤخرا بزاف ديال الناس اللي ما فرحانينش في العمل ديالهم كتلقاه غادي هو كائن الخدمه ديالو ما قراش داكشي اللي كيبغي او لا ما خدامش في التخصص اللي هو كان كيحلم به. دونك من الاحسن اليوم، وهذا ميساج للجميع الشباب اللي عندهم احلام دي باشولي، نقراو ونتخصصوا في هذاك الشيء اللي كنبغيو واللي غادي نكونوا مرتاحين وحنا خدامين فيه. اليوم شنو هي النصيحه اللي تعطي لهاد الشباب اللي هذا العام عندهم الباك؟ النصيحه اللي نعطيهم واللي نعطيكم هي خصهم يديروا شي حاجه اللي بغاو يدير، ماشي يتبعوا بحال دابا الوالدين لا خصك دير ميديسين لا خصك دير انجينيوري، حيت وحدين بحال دابا اي سون تري ارتستيك ويبغيو يديروا يمكن غير لو ديزاين ولا لاركتيكتور وينجحوا حسن من الا تبعوا داكشي اللي بغاو. ويقدر يمشي يقرا هذاك الشيء اللي بغاو باغ اكزومبل الوالدين ديالو، وهذا ميساج حتى للاباء، ولكن راه غتمشي غير غتخسر عليه الفلوس وما غاديش يقرا وغادي يرجع لك سون ديبلوم. تنبهوا دابا لي بارون باش يمشيو ويعاونوا ولادهم باش يخليوهم يديروا اللي بغاو يقراو. نعم. انا عندي واحد السؤال غير بالنسبه للطلبه هذا العام اللي غادي ياخذوا الباك ديالهم، واش خصهم ديجا يكونوا دابا
تقيدوا ولا مازال التسجيل مفتوح؟ لا باقي التسجيل مفتوح وتيبقى مفتوح حتى لشهر 8. نعم، كنشكرك بزاف ياسمين على الحضور ديالك معنا اليوم، وكنذكر انك اخصائيه في التوجيه الجامعي خارج المغرب. كنشكرك مره اخرى على الحضور ديالك.